السلام عليكم. معكم زهير بفيديو جديد ومميز اليوم. عنا تجميع 16 جهاز بي سي جيمنج، واللي حيكونوا منقسمين لقسمين، 10 أجهزة و6 أجهزة. 10 حيكونوا مواصفات و6 أجهزة مواصفات تانية. حنشوف شو هم حيكون عنا 6 أجهزة، اللي هو حيكون AMD Ryzen 5 5600X، و10 أجهزة Ryzen 5 3600. الست أجهزة حيتركب عليهم كرت شاشة اللي هو RTX 3060، بيجي هذا بفئة 12 جيجا. وعندنا ال10 أجهزة حيتركب عليهم اللي هو GTX 1660 سوبر، بيجي 6 جيجا. حيكون عليهم رام 16 جيجا على كل الأجهزة، على 16 جهاز. بيجي عليهم كينغستون SSD 480 جيجا، و HDD هارد ديسك 2 تيرا بيربل من فئة بيربل تنالهم. المذر بورد حتكون جيجا بايت ب 550M. للست أجهزة حيتركب عليهم تبريد مائي من نوع YGT RGB بيجي، حنركب على 16 جهاز باور سبلاي من نوع فيجا اللي هو 600 واط. خليكم معنا لنبلش خطوات التجميع والتجهيز.